قررت اشتري قناه يوتيوب اجنبيه مفعله الربح لمده 90 يوم واشوف النتيجه هتكون عامله ازاي، وهل فعلا اقدر اعمل اكتر من 50,000 جنيه شهريا زي باقي الناس ولا لا. لان شفت قنوات يوتيوب اجنبيه كتير جدا بتحقق دخل شهري مش اقل حرفيا من $1000، وده بيخليني متحمس جدا ان اكمل في التجربه دي لانها حرفيا ممكن تنقلني نقله تانية تماما. بغض النظر ان عندي قناه يوتيوب عربيه الحمد لله فيها اكتر من 40,000 مشترك، لكن للاسف مش بتحقق الدخل اللي انا متوقعه، لان نسبه الربح في الدول العربيه بالاخص مصر مش احسن حاجه، ونسبه الربح لكل 1000 مشاهده بتوصل ل 50 سنت بالعافيه. اما بقى المحتوى الاجنبي فحرفيا نسبه الربح لكل 1000 مشاهده بتوصل من $2 لحد $20 حسب نوع المحتوى. وفي الجزء الاول انا اشتريت القناه الاجنبيه ونشرت اول فيديو ليا، والحمد لله وصل فعلا بعد 7 ايام ل 7000 مشاهده تقريبا، وقدرت اعمل من خلاله ربح $13، يعني كل 1000 مشاهده بدولار و70 سنت تقريبا. وده خلاني اتحمس اكتر ان اكمل في التجربه واكمل في القناه لفتره اكبر شويه عشان اشوف هعمل ربح قد ايه بعد الفتره دي. لكن الاول هعرفك ازاي اشتريت القناه الاجنبيه وايه الحاجات اللي حرفيا كانت هتدمر لي القناه نهائيا، والفلوس كلها كانت هتروح مني بسبب اخطاء بسيطه جدا. وده كله بدا لما شفت فيديو لواحد بيشتري قناه يوتيوب اجنبيه مفعله الربح من موقع غريب شويه. ساعتها بقى جت لي فكره الفيديو فبدات اشتري القناه، ولما دخلت لقيت كميه قنوات كتير جدا مفعله الربح والاسعار بتاعتها بتوصل لحد $100,000، وكان في قنوات فيها 100,000 مشترك ومليون مشترك واكتر من كده بكتير. فقلت استغل الفرصه واشتري قناه فيها 2000 مشترك بس لكن تكون مفعله الربح. لكن بقى هنا كانت المشكله، وهي ان انا ما كنتش فاهم اي حاجه في الموقع، واي غلطه بالنسبه لي ممكن تضيع عليا اكتر من $200، يعني حرفيا 10000 جنيه. فكنت خايف اتلخبط في اي حاجه، واللي فهمته ان الموقع وسيط بين الناس. يعني مثلا لو انا ببيع القناه بتاعتي فانا بربطها بالموقع بتاعي، والموقع بيكون مدير القناه، ولما حد بيشتريها ويحط الفلوس في الموقع ساعتها انا بديله كل الصلاحيات الخاصه بالقناه بتاعتي، والفلوس هتجيلي بعد 7 ايام بالظبط عشان يكون عنده فتره انه يراجع القناه ويشوف كل حاجه فيها. فلما فهمت بدات بقى اني احط فلوس في الموقع، ودي بقى كانت اول مشكله لان ما فيش طرق دفع حرفيا عارف اعملها، لحد ما قدرت ادفع عن طريق باينانس او كمان ريدوت باي، وبعدها الحمد لله الفلوس وصلت في الموقع. وبدات بقى اني اشتري قناه يوتيوب اجنبيه مفعله الربح فيها تقريبا 2400 مشترك، واشتريتها ساعتها ب $150، وحطيت الايميل اللي هو المفروض هيجي لي عليه القناه. وبعد 7 ايام الحمد لله القناه جات لي. وهنا بقى قابلتني تاني مشكله، وهي اني لما ربطت ايميل ادسنس قديم في القناه كانت هتوقف ربح لان الادسنس بتاعي كان فيه مشكله، وساعتها اضطريت اني اصبر اكتر من 30 يوم عشان اربط ايميل ادسنس جديد. وبعد كل العذاب ده حرفيا قدرت اربط ايميل ادسنس تاني، وكده القناه بقت جاهزه انها حرفيا تعمل فلوس. وفي الجزء الاول انا نشرت الفيديو، وبعد شهرين بالظبط الفيديو وصل ل 26000 مشاهده وعمل لي ربح $47. فبدات انشر فيديوهات كتير لكن للاسف كلها فشلت. الفيديو اللي بعده وصل ل 200 مشاهده بس، واللي بعده ل 100 مشاهده، وفيديو وصل ل 60 مشاهده، وهكذا. وقعدت شهر حرفيا مش عارف اعمل نتيجه كويسه، وده كله بسبب اني بدات استعمل ادوات مجانيه زي مثلا موقع جلوك وويسك اي اي، وده خلى شكل الفيديوهات سيء جدا فخلاه ما يعملش مشاهده. فما بقتش عارف اعمل فيديوهات زي الفيديو الاول اللي انا نشرته. ساعتها بقى قلت ابدا صح تاني واني اشترك في موقع يقدر يعمل لي فيديوهات احترافيه جدا، فاستعملت موقع نوفي اي اي وعملت من خلاله الفيديو ده. He awakens. Find the boy. And he turned to his monstrous legion and said, The Starstone calls. The child carries it. Bring him to me. ووصل ل 26000 مشاهده بالظبط، والربح بتاعه كان $47. ده غير كمان استعملته في تجارب كتير عندي الحمد لله، وكل التجارب كانت ناجحه، فدي كانت بدايه مبشره. وكان الاشتراك الشهري بيبدا ب 750 جنيه، ورابط الموقع هتلاقيه في الوصف والتعليق المسبق، وده مش رابط افيليت عشان لو حد هيتكلم معايا. يعني انا بقى قررت اعمل محتوى جديد غير اللي انا نشرته، يعني بدل ما اعمل فيلم 3 دي انيميشن طويل لمده 10 دقائق هعمل نفس الفكره ولكن بفيلم واقعي جدا وسينمائي. وده بسبب اني شفت القناه دي اللي بتعمل افلام حرفيا واقعيه جدا واحترافيه، واتفاجئت من التعليقات ان هي اصلا ذكاء اصطناعي، والقناه بتحقق دخل اكتر من $7000 شهريا، يعني حرفيا 350,000 جنيه. وده خلاني اتحمس اكتر بسبب اني عارف سر طريقه عمل الافلام دي، وقررت اقول لك التفاصيل خطوه بخطوه. واولا عامل سكريبت. عشان اقدر اعمل سكريبت احترافي للفيلم من شات جي بي تي فلازم يكون في 3 حاجات. اولا وهي القصه نفسها انها تكون فايرال، وده طبعا هقدر اجيبها من خلال اني احلل فيديوهات المنافسين. تاني حاجه بقى وهي البرومتات، ودي اغلب الناس للاسف ما بتعرفش تعملها لانها معقده شويه، ودي لازم يكون فيها برومت وزوايا تصوير لكل مشهد. تالت حاجه بقى الكلام اللي هيتقال في الصوره. فبدات اخش احلل منافسين عشان اشوف افضل فكره فيلم اعملها، وشفت الفيديو ده واللي وصل ل 2 مليون مشاهده، فقررت اعمل فيلم مشابه ليه لفيلم مثلا عن نهايه العالم وفي زومبي وكده يعني، ويكون بشكل ممتع وبقصه حلوه.
بدايه السكريبت، دخلت على شات جي بي تي وقلت له قصه الفيلم اللي في دماغي بالتفصيل، زي مثلا اعمل سكريبت كامل لفيلم لشاب وحيد في نهايه العالم والقصه بتدور حول ان الانسانيه تحولت لزومبي ما عدا شخص واحد بس. وفضلت بقى اكتب كل تفاصيل الفيلم اللي في دماغي، وكتبت في الاخر اعمل لكل مشهد برومبت تفصيلي مع زوايا تصوير لكل صوره، واكتب الكلام اللي هيتقال في كل مشهد، وخليك احترافي كانك عندك خبره 20 سنه في اخراج الافلام. لكن قبل ما ابدا اعمل اوكي قلت له ابدا بالفصل الاول، واخيرا قدرت اعمل كل البرومتات. الخطوه الثانيه بقى وهي عمل الصور. دخلت على نوفي اي اي واخترت تحويل الكلام لصور، وعشان اعمل نفس النتيجه دي بالظبط قررت استعمل اداه نانو بنانا، فحطيت برومت الخاص باول مشهد واخترت موديل نانو بنانا برو، وكانت دي النتيجه. بعد كده بقى بدات احط البرومت بقى اللي هي خاصه بزوايا التصوير عشان اقدر اعمل نفس الصوره ولكن متصوره بكذا زاويه. وفي الاخر عملت كل الصور الخاصه بكل المشاهد وحطيتها كلها في فولدر واحد عشان اعمل بقى الخطوه اللي بعدها الا وهي تحويل الصور لفيديو. وعشان اقدر اعمل زي الافلام دي بنفس النتيجه والواقعيه فلازم استعمل 3 ادوات بالظبط، وهي اولا سورا 2 برو وكلينج اي اي وسيدنس 2.0. موقع هتلاقي فيه كل الادوات دي، من خلال مثلا تخش هنا على كريت فيديو وتختار ايمج تو فيديو اي حاجه انت عايزها، وهتلاقي كل الموديلات موجوده زي سيدنس 2.0 وعندك سورا 2 وكمان فيو 3 وكلينج اي اي وكل الادوات اللي انت عايزها. والموقع لسه ضايف اداه سيدنس 2.0 واللي ما يعرفش فيها حرفيا اقوى اداه حاليا من كل ادوات الذكاء الاصطناعي، واغلب القنوات بقى بتستعملها وبتعمل منها الاف الدولارات لانها تقدر تعمل مشاهد سينمائيه وواقعيه جدا زي الفيديوهات اللي انت شايفها دي. عشان كده قررت اني استعمل اداه سيدنس 2.0 واشوف النتيجه هتكون عامله ازاي. وبعد ما قعدت يمكن اكتر من ساعه بعمل كل الفيديوهات من موقع نوفي اي اي كانت دي النتيجة. Help! What happened here? Help! Someone help me, please! المهم بقى بعد ما عملت الفيديو نشرته عندي على القناه، وبعد يوم بالظبط الفيديو وصل للمشاهدات دي، فقررت اني اصبر 7 ايام بالظبط عشان اشوف النتيجه في الاخر هتكون عامله ازاي. وبعد 7 ايام الفيديو وصل للنتيجه دي نسبه الربح بعد 7 ايام. فاشوف انت بقى الار بي ام كان عامل كام تقريبا. رابط موقع نوفي اي اي هتلاقيه في الوصف والتعليق المثبت عشان تعمل نفس نتيجه الفيلم ده بالظبط. فشكرا على المشاهده ويا رب الفيديو يكون عجبكم وسلام.